ما عنديش مع تونس العاصمة برشا، مازلت. اي، فوت ال péage، فوت ال péage. راني نشوف في بوليس يوقف الكراهب اللي تو. واحد بركة يوقف الكراهب الكل. باهي، مش مشكل. باهي، احنا دخلنا l'invité نتاعك، سامحنا سي نسيم، معناها تجرأنا ودخلنا l'invité نتاعك خونا بيرم، محلاه. What's up نسيم؟ What's up man، yo، كلموا بعضكم. باهي، bon، normalement ناخذ الكلمه. تفضل. الكلمة الاولى، mais مش مشكل، حبيت نحكي على حاجة جديدة اللي هي العوام الاخرى، يعني نشوفوا في des studios معناها يعملوا في live session اللي هما كانوا سبب نجاح معناها برشا artiste وات وبرشا فنانين، كيما ناخذ exemple في امريكا Colors Studio، Vivo Control وبرشا غيرهم معناها، فهمت؟ OK. وقلت علاش ليه ما نحكيوش على حاجة هكا في تونس؟ eh ben فما اليوم، كيما كنتوا تحكيوا مع بيرم، نحكيو على تبارولي interpretation platform يجيب les artistes معناها اللي مازالوا underrated، ما ظهروش، mais يستحقوا باش يكونوا معناها ياخذوا حقهم في ال domaine، فهمت؟ Oui. Idée simple ومحلاها برشا، juste يعني كي تشوف، تدخل تشوف في اليوتيوب micro l'artiste، juste عنده l'espace باش يخرج ال talent تاعو. ناخذ exemple بيا. Oui. الناس better في live session مع تبارولي. Grâce à eux انا عرفت بيا وعرفت برشا artiste وات اخرين. Concept نجح الحقيقه، ناجح ناجح. ضربه مليح تو الغنية. باهي، نسمعوا بيا شويه، نتمتعوا بصوتها المزيان. قداش عمرها بيا وقداش عندها تقريبا تخدم؟ قل لي قل لي. بيا تكون invitée معنا، علاش؟ ان شاء الله، ان شاء الله. ان شاء الله. قداش عمرها بيا؟ وقتاش جاتكم؟ بيا جاتنا في zone mars، وهي normalement عمرها معناها elle est encore lycéenne. D'accord. في بالي باك ولا troisième année، donc عمرها 18 19. D'accord. C'est une fille qui est vraiment ما شاء الله ما شاء الله. نسمع شوية منها tout de suite ونرجع لكم. I'm on the way to get mine, just like you. Yeah, babe, you're not better. I'm on the way to get mine, just like you. Yeah, babe, you're not better. I never put you first, call me selfish. Who said I needed you? You've been useless. Donc هذه بيا، ان شاء الله الجاية نعملوا قدرة ربي نسمعوا برشا موزيكا اخرى. ميرسي يا نسيم. Bon، نخليوك تفارع شوية ومن بعد باش تخلط علينا ان شاء الله. Bon، ما خلطتش على l'émission، اما merci beaucoup على المعلومات هذيا. عندك شي حاجة تقولها البايرم؟ خاطر باش ناخذوا معاها مدافع نشوفوا شنو هي programme اتهم ان شاء الله في جديد. بايرم بالرسمي نقول له عايشك اللي تعمل فيه، يعني خاطر كيك قاعد يتسمى يقدم في حاجة معناها لل industrie معناها نتاع الراب ونتاع الموسيقى بصفة عامة في تونس. Oui. قاعد يطلع ب des artistes جدد. Oui. برشا يعني غير بيا نشوف فيهم اللي نتبع وكل. Oui. يعني حتى l'invité اللي جينا اول مرة عنده معناها عنده freestyle مع تبارولي. اي، شفنا جدد وشفنا قدم واضح. ميرسي نسيم، merci beaucoup. نتلاقاو معاك ان شاء الله السبت الجاي، خليت بلاصتك. Merci beaucoup بايرم، merci beaucoup خويا. كان تكمل juste تحوس لنا ونشوفوا نحن bien sûr، تدخلوا على اليوتيوب تكتبوا تبارولي وتتفرجوا في الابداع التونسي المتكامل. Vas-y. باهي، حبيت نقول اللي تبارولي احنا on est une équipe de 5 personnes، shout out ليهم بالحق، يخدموا في خدمة رهيبة برشا. ياسين ماجري a.k.a البوكس، تو نسمعوهم بعد شويه، احمد غيماجي ال founder، واحمد عبد الواحد DDM تاعنا. حبيت نقول اللي عندنا encore des projets جايين، نحبوا نعملوا نلانسيو web media وين نهبطوا des contenus فيهم éducatif، divertissant، برشا انواع نتاع contenu يكونوا على جمعه كاملة نهبطوا كل شيء. و merci à vous pour l'invitation، pour l'attention. ميرسي. ماهيش اول مره باش تكون، ماهيش باش تكون اخر مره، bien sûr. مرحبا بكم في كل وقت. IFM Fondation كيف كيف انتم فيها، donc تعاون tout ce qui est tunisien. Merci les jeunes هذوما. وكي نقول les jeunes هازين البلاد على كتافهم، راهو les jeunes هما اللي هازين البلاد على كتافهم، و les jeunes هما اللي باش يمنعوا البلاد. نسمعوا شوية موزيكا vite fait ومن بعد نرجع مع مالك بالحاج.